أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 166 وقال الذين اتبعوا لو أن لنا وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا منهم كما تبرأوا منا منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار وما هم بخارجين من النار وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار